أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا من ربك جزاء من ربك عطاء حسابا بالسماوات والأرض إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا سبحان الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من
يسمعون فيها لغوا ولا كذابا يوم سبحان الله ऊंची आवाज से भाई सुभान अल्लाह يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر
الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله
بسم الله الرحمن الرحيم إنا فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم.